الموضوع. السمسار درت معاه الخمسه، مشينا عند واحد السيدة كاينه في درب على كادير. الا كنتي تتشوفيني سيري لنا على الله عليك الى يوم الدين بهذيك الطريقة باش réagiti، باش شفتيني. شوفي راه المحل ديالك هذاك، دارك هذيك، انت حره. شوفي الا بغيت تكوني عنصرية ما ديرهاش قدام بنادم اللي ما باغاش انت يسكن عندك، ديريها مورا ظهرو ولا ما تبينيش البنادم هذاك اللي ما بيتيش يسكن عندك. ولكن باش توصل ديك الدرجة حل السمسار الباب يدير ويلي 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 ويلي، لا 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 لا، صاب هو كيحل الباب قال هو مورايا عليا انايا. ديك الطريقة كي دارت رانا عشات لي عظامي. واحد السيدة كبر مني بشوي، ما كبير غا الله، دارت لا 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 لا، وبقات بقات بالزيف وتعلقي ايات القران. يا الموسخه يا الخانزه يا خانزه الكيلوط، بيت داك الدار طريب على دين امك وحسن لك الشرف. انا نسكن عندك، حسن لك الشرف نسكن عندك، لان انا سمعه طيبة ما فيهاش المشاكل. مولات الزيف وقالت لك المضادر يا العورة تعمي ان شاء الله. اللي لحتي عليا الباطل كيفاش دخل السمسار بعدني، قال لي ما تدخلش لا ما بغاش الصداع ويدخل ويسد الباب وتقول لي هذاك بيجيب لي الشوهه. يا تصيلة القحاب، يا تصيلة الخانزين اللي ما عرفت بقات ليها في الزيف. تفو على دين امك يا الخانزه. الا شتي هذا الفيديو سير على الله وعليك الى يوم الدين. تفو. واحد العروبيتين القرمود بلاتي كاين معلم في الدار، ولا شتو فين كاينه في درب مع جهة الرحاله ولا مع البخر، دار داير بحال الغار ما عمر شي واحد سكن فيها. قال لي هكا، قال لي السمسار وشكون بيسكن عندك انت يا القحبه الخانزه؟ باش تقولي انا ويلي فاش بعدت منهم قالت لي ويلي هذا ولا بي شكون بيسكن في الدار ديالك؟ الجنون. هذا واحد ما بغى داك الفصيل ديالك يا الميكروبيه العروبية الخانزه جاي مع من قرمود. شوف بعدا تحياتي خاصة للناس ديال اقرمود، انت شوهتي بالسمعه ديال اقرمود يا الموسخه. قالت للسمسار ويلي شكون اللي بيتكري لي، وانت تتهزي غير رجليك يا القحبه باش يعطوك 20 درهم يا 400 المكمشه. شكون بيسكنني؟ قال لي السمسار دوك ما بغاوش، وقلت لهم الله يريب على هذاك الدار تكون ساكنة فيه ويتريب عليها وما يلقاوش ال pompiers الطرف ديال ما يعتقوها القحبه الخانزه. ملي غادي يطيح عليك تماك ال pompiers ما يجبدوش فيك عظم، لانك انتي يا العنصرية ال raciste pute بحال هكاك. اي قالت لك كاينين معلميه ودير غار ما فيه لا ضوايه ما فيه لا شراجم، جا في الداخل تا واحد ما بغاهاش تا واحد، لانك ميكروبه. شكون بغا داك الغار ديالك؟ قالت لك 1,026,000، شكون بغاها اصلا؟ انا قلت هي بغيت نشوف الا كانت فيها الضوايه وهذا ما كاين مشكل فيها الهواء. ومن هضرتي هكاك راه ما حتى واحد ما يقبل لك ديك البلاصة، لانك ميكروبه وما مربياش خانزه بف. تفو على دين امك ولا لي بحالك، بحال ديك القحبه اللي في درب على كادير في الدخلة ديالك قالت لك لا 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 ويلي ويلي ويلي. تناكل انا عباد الله، انا وجهي بحال عيشه قنديشه يا الخانزه، يا اللي تيبولوا على الكلاب ديال الدرب، يا اللي تيخراو على السكيريه في الدرب. تفو بقات في الزيف والمضادر يا القحبه يا خانز الكيلوط يا خانز الطبوني وجه الزب ديال الحمار.